عالم يلنا الدخان نايم وداتا مدغنا نايم وتقرراك النفس الهيوت ذيك ورسب نايم ودا دقال نايم ودا رسع كما غير لما كسامي نايم ودا ترو مترا قال من بكا تعيشنا ناتكاسي نقول سيتي خدون بلو ينغرداك صريات ترسع كل زغرا كان ناتي ودالو كما دقال له فدي لا بعيني امتني يا غتي دي ويا رفوع يميني بجامع بركن محمد بجامع الصد قحفويا انا كمصاكم يا قحفونا ذي بجامع توبوا لي اطر انا ما نصب ذبيحكم لي انا بركن محمد بعد تطبكم لكم يا ابكن ما بلقولوا ذي بركن محمد كلها غابك اطفال النسب ذي اطفال لي كم ذي معند عشاشو كم ذي معند كرداك فتح لو طهم كل ذم ذي معند اصريهم يا يومهم يا اذا مي ود بالو ذي يومهم يا ذي ولا عندكم كلهم يا يومهم يا اوكي يا قحفوا لي يا بركن محمد كم ذي معنا انا كمان بقى بعلي انا بعلي بنزي لازم تطفيهم لين بعدي بعد جوجو بعدي فلي منم غرغره زبال لو غره برغره داك بعدي لا وارم غره علو غروكم يعني بعد تباك دم غرغره زبال لب لم اتحدثوا بلا اتفوام نزيم انا بعرف ما تعرف برغوا نزيم اتفوام نزيم بعد فتنه وفي اتفوام نزيم اتفوام بعد قطرهم يعني بعلي بلوكم بعلي لكم بعلي انا مرحب بذاته عطفوهم 4 يا إذا ولا عندي نعف نايجري تغوار بلوك علامة بلوك قريب بلوك هو تبدا بلاش إذا ولا عندي لو تقومتي كنا عطفوهم نزيم يا ولا مرجع بعد الله قرقا يا كفوتي عيني ماري كم بعد سامي فساوي خناكب بمسانجنا من اللي بلطفم انجيا تبغى ما عليك لازم يا هذا مرض عاد أبكر ما أمركم ذي معنا الصباح منعهم بقى دشمكم ذي ناتكم ذي بعلكم ذي عادتكم جناتكم سبناتكم كل سرعهم نبرهم قريبكم سلام نفقر الزمر ذلكم بعلكم ذي معنا الصباح ذي معنا تكردك بورجهم بعلتهم قلن ذي عمرو أطفوهم أنا لا